الدكتور قحطان المندوي من مواليد ميسان، محافظة ميسان العراق. من خلال السي في تاعيته أو النبذ عن حياته، هناك أربع مثلثات. المثلث الأول له ثلاثة اختصاصات. أول واحد أدب إنجليزي أمريكي، أدب عالمي، وكتابة إبداعية. المثلث الثاني تعاطى مع ثلاث جامعات: بغداد نال منها البكالوريوس، بنسلفانيا دكتوراه، وماكومب يدرس فيها. المثلث الثالث له منشورات، ثلاث منشورات: وطن الدموع، أغاني لوردة الصباح، حمامات السلطان أو حمامات، ما بعرف شو، يعني قيد الطبع ليالي النبيذ والأرق، أربعة عقود من المنفى، أفياء وظلال. إذن رحبوا معي بالشاعر الدكتور قحطان المندوي. إذن حمامات. طاب مساءكم والسلام عليكم. عندي مستعد دقيقة فقط وسأقرأ لكم ما أستطيع إن شاء الله. لماذا حين تغيب يراودني شك بصفاء الدنيا، وأراها هالكة وأجدني كالعصفور التائه ذات أصيل؟ ما سر خلودك في وجداني؟ ولماذا أحتاج إليك كما يحتاج الراحل في البيداء إلى الماء؟ ماذا تريد؟ أهديتها من صادق الدمع أنهرا، ولم أجن إلا علقما وسهادا، وقايضتها أهلي وصحبي وموطني، وأضحى لي الثلج البعيد بلادا. وكم حاربت قوتي وأعمت بصيرتي، وكم أجدبت عمري سدى ورمادا، فلاويتها حتى لوتني وما اكتفت، وما زادها إلا العناد عنادا. وطالت وإن طالت أراها قصيرة، وأقوت وإن أقوت تصير رمادا. حزني على وطني وما لي من هواه سوى الدموع، يقسو ويسرق بسمتي ولظاه يقطن في ضلوعي، ويحيفني جور به حزن المهجر للرجوع، ويتوقني شوق له أمل البواخر للقلوع، والشمس طال بها المدى لكنما هي في طلوعي. سألتني ماذا تتمنى في العيد، لا تسألي عن أمنياتي، الشمس غابت عن حياتي، أغلى أحبتي غادروا ونسيت أحلى ذكرياتي، ما عاد يطربني الغناء، غدت نحيبا أغنياتي، والثلج صار يخيفني والعمر يسحف للسبات. فلمن يضوع الورد مخترا وتجدو قبراتي، ولم التذمر والحياة رهينة بيد ارطغاتي، مسعورة بالحقد غاشمة وسادية وشاتي، ولم التضرع والدعاء الله لم يقبل صلاتي. فإذا تحين منيتي وتعذرت سبل نجاتي، لا تذرفي دمعا رخيصا أو تغالي في صفاتي، قولي بكى لعراقه لم ينحني في النائبات. حكمة مندائية. والدي قال لما رأى أخاه يأكل لبنا بالرز، ولا أقصد الروبة، أقصد لبن شنينا،
بنادم من خلق طينة ولبنة وكد له المرتة ولبنة طبيخ كفار يتعشى ولبنة ويشكر نعمته صبح ومسية حكمة مندائية يركض كالشيتتي خلف رغيف الخبز يرهص مقدورا لمغيب الشمس ملابسه الرثة عفرها الغيظ وأتلف كعب حذائه وحل الطرقات فلاح الملح هذا اللي يجمع الملح لا يشبع كده نجلا أو زوجا يتعشى لبنا بالرز تمضي أعوامه خلسة فيعود يتيما منفصما كفراشة مونارك تجوب الأرض بجنح مثقوب لترى عفر ولادتها وتصون العهد حين يموت يضعون الكسبة والذهبة قطعتين صغيرتين من الفضة والذهب الخالص يضعون الكسبة والذهبة في يده يستوقفه الرضوان حارس باب الجنة ماذا وفرت لنا من عالمك المزري يسلمه أقراص الفضة والكبر لو هذه خاتمة الكد المضني وشقاء العيش لماذا تتعثر كالنملة في بحر الظلمات وتدور كدالية دون مياه اصفح عن عبدك قلقامش يا مولاي أغواني الخلد فخلت بأشلاء بعض إله دعني أرتاح قليلا فأنا متعب حد الإغماء الزايمر ودحت ورود صبايا بطيب أمومتها ضيعتني وصوتي منذ سنين أراقب أظفار الموت تخدش طلعتها تتذكر صغري وطفولتها القصائد والأغنيات سنين السجون وهول العذاب الشاعر والدها وأقرانها والبنات كيف جار بها الدهر وأسقطها في المنافي في الثمانين حكيت لها عن ضياعي وشعري مدن فاسدة وتلول جليد أبصرت الجوع الرهبة في عينيها الجاحظتين شفتيها الذابلتين الراجفتين لكنها على قدر ما أبصرت من هلاك لا تخاف مماتا أو تكترث لرحيل من أنت سألت لا أدري من هذا القابع جنبك صمت أين أخاك أين ما حل بقحطان أغلى من كل الدنيا والمال أين هو الآن أمريكا هل أنت النجل؟ لا قحطان أجبت وبل الدمع جفوني ثغبت بدمع أخرس وتبحرت بغيمة صيف مارقة بسماء الأناضول كيف لدهر غاشمة أن يسلب لب الإنسان المعذرة يتركه بين الغيمة والريح يتأرجح بين الذكرى والنسيان بين حياتين وعمرين الأول فاتك عصفور فوق الرأس بين المنفى والحرمان والآخر بعد هنيهات سيزول عندي بعد قصيدتين أخذت 7 دقائق وانتهي حدث عبدك يا مولاي أنا الخالق أم أنت إن كنت أستمحيك العذر وأعلن للخلق جنوحي وذنوبي فأنا العبد الهائم في وديان الغاوين فأنا العبد الهائم في وديان الغاوين الغارق بالنشوة والشهوة والأحلام قصدت بيوتا مشبوهة عتقت نبيذي من حنظل غيظي
جبت العالم أبحث عن وعد مسروق، عن خوف في حفنة رمل. نادمت أبا النؤاسة وباخوسة وأبن العبد، ثملت لآخر سور حتى أيقظني آذان الفجر. لا أعرف من أنت ولا لي رب واحد، كل إله ربي. سفحت الأديان فصليت بكل بيوتك قبل ضياع النبل وذبح المجان. أفقت رأيت عواهر أنبل من حكام عهنين وقوادين، أصدقوا من مندوبين لصوص ومرائين. فضلت رجوعي للغاب كأنكيدو، لكن حيائي ما نعني. عدت لروح نازفة وفؤاد منكسر مقروع بحثا عنك، فحدث عبدك يا مولاي، كيف تبرر هتك العقل؟ ماذا هذا الكابوس؟ ما هذا الكابوس التنكيل الترويع السادي الأعمى؟ أيتام يستجدون بأبواب الحانات، يموتون جزافا ببحور الجور، عوانس وأرامل يقنقها الإملاق والحسرات. نورني يا من نورت العالم، يا من نورت الكون بومضة عطف، وجعلت العالم كالمغزل فوق الإبهام. تلوع طفلا لا يعرف اسمه، تطعمه السم لآخر نبض، تحييه وتذبحه يوميا في خنجر ماس. هل هذا المسخ جنوحي أم صنع يديك؟ الجيفة وصلت للذيل، ريبي صار جبالا، الجهل يحوطني من كل الأركان، وتلاشى ثقتي بالصدق وبالحق ووعد الإنسان.